هقول له اسلام صديق دايما وفي لكل صديق. اسلام صديق دايما وفي لكل صديق. الوفاء من سمات شخصيتك؟ الله. عمرك ما زعلت حد؟ هو يعني طبعا ما بيزعلش حد لان هو من الرمز والوفاء، وعشان كده النهارده هنستمتع بهذا المطرب الجميل، وبقول لكم والله هتسمعوا صوت حلو. قول لنا بقى رقم تليفونك قبل ما نسمع بقى يعني الحاجه اللي انت محضرها لنا النهارده. 012 27 686 796. كل ارقامه بقى في رقم 6 وهو كده اهلاوي خلاص. الهويه بانت، الهويه بانت. مشاهدينا الاعزاء، مع مخرجنا الجميل سعيد رمضان هنستمتع بهذا الصوت الجميل، وان شاء الله باذن الله جهزوا قلوبكم وجهزوا ودانكم. قالوا تسلى عن المحبوب قلت بمن. قالوا تسلى عن المحبوب قلت بمن. قالوا كيف التسلي وبالأحشاء نيران. إن التسلي حرام في مذاهبنا، فكيف يقبل من الغفران إيمان. شارب الخمر شارب الخمر يصحو بعد سكراته، وشارب الحب طول العمر سكرانا. افتح لي بابك على عتابك، عيوني ما بتنام، ده انا ساكن دموع ذنبي متلجم بلا لجام. وافتح لي بابك على عتابك، عيوني ما بتنام، ده انا ساكن دموع ذنبي متلجم بلا لجام. ناديتك بالرضا ترضى، سألتك بالهدى اهدى. ناديتك بالرضا ترضى، سألتك بالهدى اهدى. ومن غيرك يبالني يزيح عني عذاب الايام. ده الليل طويل طويل قوي وانا الضعيف وانت القوي. ده الليل طويل طويل قوي وانا الضعيف وانت القوي. خد ايدي من حيرتي وخوفي، وريني نور يحلى نشوفي. خد ايدي من حيرتي وخوفي، وريني نور يحلى نشوفي. الحيرة ياما والصبر طال، والقرب منك اجمل وصال. الحيرة ياما والصبر طال، والقرب منك اجمل وصال. والناس متاهة بلا مرسى، الكل ماشي عايز ينساه. والناس متاهة بلا مرسى، والكل ماشي عايز ينساه. واقول يا عيني العين تقول، واقول يا ليل الليل يطول. اقول يا عيني العين تقول، اقول يا ليل الليل يطول. عيني يا ليل يا ليل يا ليل، عيني يا ليل يا ليل يا ليل، عيني يا ليل يا ليل يا ليل. مطرب يتسمع، ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك. يعني حاجه جميله. وطبعا انما الانسان بيعمل بقى عمل خاص مشى من كل ده. وطبعا ان شاء الله باذن الله مع يعني نقول توظيف الصوت بقى في مكانه الصح، هينطلق هذا المطرب الجميل اسلام صديق ان شاء الله باذن الله، وسيكون له شأن. وهو كمان شكله الكاميرا بتحب شكله. احسنت. اتجوزت ولا لسه؟ لا لسه. شو روح يا شيخ ربنا يجوزك. مشاهدينا الاعزاء، خلصت فقره، لسه في فقره جايه، استنونا شويه.